مرحبا، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم راح اسوي، شوف ايش راح اسوي ويا هاي العجينة الصغيرونه. هاي ام عجنتها خصوصا الي. شوفوا معجانتنا همينة قزمة بقدي، اني قزمة همينة وهي قزمة، واليوم الاقزام تحياتنا لهم اكيد كلهم. يلا تابعوني شوفوا ايش راح اسوي بيها، يلا تعالوا. وهنا أنا كملت هذني هن العجينات، ما أعرف شو يسموهن، شنك، إيه هيجي شنك أشق هي، المهم هي هاي. هنا كملت، تعالوا تعالوا شوفوا ايش راح أسوي. هنا أنا كملت، شوفوا يمكن توقع. شوفوا راح أوريكم الشيء الأخير أكيد يعني. وهنا خلص الفيديو وياكم وما حسينا بالوقت. انطوني رأيكم بال comment وقولوا لي ايش حابين أحضر لكم على الفيديو اللي جاي. سهمكم العافية.